ترى القلوب تشابه وما في قلب إلا نبض في المحبة. وإذا لقيتوا الإنسان اللي يستاهل هذا الحب لا تفرطون فيه أبدا، لأن الناس الطيبين صاروا من الحالات اللي ما تتكرر في الحياة مرتين. ما هو بغلط إنه هو يتغلط ويتدلل ويتمادى في الزعل، شيء طبيعي. ترى إحنا بعض المرات نحب نعرف قيمتنا عند الطرف الآخر وشي، إلى أي مدى يصلح حدود الغلط. أقول أنا في قصيدة لي: أنت ماديت في دلالك أو تغليت في زعل؟ تبغي بس تعرف مكانك وسط قلبي وش يكون. والله إن العين دارك والمحاني لك محل، ارحم بقلبي فديتك وارأف بديك العيون.